مؤمن يجاهد في سبيل الله بنفسه وماله. شوف لاحظوا، نفسه وماله، نفسه وماله هذه لو تلاحظون في الأموال في الآيات الواردة في الجهاد، خاصة في الآيات دائما تجدون الجهاد يذكر فيه النفس والمال، دائما النفس والمال، النفس والمال، النفس والمال. وهذا القرن أو الاقتران بين النفس والمال في الجهاد في سبيل الله يعظم قدر الجهاد المالي، لأن الجهاد بالنفس هو الأصل يعني، وهذا معروف يعني. لكن لما يذكر المال في عامة الآيات التي ذكر فيها الجهاد ويقرن بالنفس، فهذا معناه أن الجهاد بالمال أمره عظيم جدا. بل وينبغي أن لا يكون نصيب الإنسان من الجهاد في سبيل الله إذا كان ممن رزق الجهاد بنفسه، ينبغي أن لا يكون نصيبه الجهاد بالنفس فقط، إنما ينبغي أن يكون له مشاركة بالجهاد بالمال، حتى لو شارك بالجهاد بنفسه، حتى يصيب من هذا الأجر العظيم الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في قضية الجهاد بالنفس والمال. حتى في حديث العشر ذي الحجة قال: إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء.